وهذا الاسانسير حقي. والله احلى شيء الكابتشينو، احلى شيء. صراحة الكابتشينو مرة لذيذ. مرة لذيذ. دايما حقعد في بيتي وما اطلع. يا صباح الخيرات، كيف حالك؟ ابو انس ونرجع نكمل. حياك الله ابو انس. الهندوية؟ وعليكم السلام والرحمه والاكرام. وبعدين اللي هيبي عشان شاف الجلد اللي عنده، اللي اخذنا من عنده الستاير بدل ما ندق مشوار للصواريخ. فهمت؟ احنا دحين في محلات الورود في الهنداوية. ابى ادخل اصور. اعطيها عمجة. شوفوا ها، بحر من الورود الصناعي. ها هذا اللون الاصفر. اقول لك انا خش على الانستغرام عندنا احنا. انستغرام هذا اللي القناه حقتي. عشان توري الزباين يعني. ايه طب سوي سابق، بس سوي فيديو احسن لك سابق. والله عمود لا ترجع من فاضي. خلاص بعد ما سوي ناخذ منها 100 ريال. هذا عند الصعيدي رمضان. هذا عند الصعيدي، انا زبونه هنا لي سنوات. شوف هذا ورد الشلال. انا جاي اشتري ورد. اللي السنة هذه طالع يا بنات. شوفوا ماما الذهبي والفضي. اقول لكم السنابل هذه، السنة هذه هي السنابل، هي اللي طالعة السنة هذه. ها ايه هذا السنابل الفضي وده. هذا جلد صح؟ هذا كله ما شاء الله بضاعة جديد. هذا جلد بس السكري والتركواز. ابى اسوي منه ديكور اليوم بوريكم. ما تسويني انا عشان انا ما حلو. هذا رمضان الصعيدي. جزاك الله خير. الله يديك العافيه. يلا ايمن امجد على
البلد عند اللي هي بها. اليوم أنا أخذتكم جولة في الشغل وفي السوق اللي أنا بشتري منه الوردات حقتي. هذا عالم الزهور أخذت منه ورد بس ما سلمني إياه اليوم. متابعيني، هذه القاعة أنا استلمتها على أساس استلمت ديكوراتها، وبعدين بعد كيف هتصير. افتح اللمبة دي. طبعا هذه الأشياء كلها جديدة اشتريتها. هذه كوشات جديدة، هذه كلها كوشات جديدة. اوكي، هذه كلها كوشات جديدة. وهذا الاستاند. ايوه، طبعا هذا من الاشياء الجديدة اللي اتفقنا عليها، جبتها اشتريتها وصلت. بس هوريكم. طبعا احنا ما هنحطها بالشكل هذا، هتتلبس وتتسوى ان شاء الله. هوريكم ان شاء الله. هو ان شاء الله يوم السبت هسلمها، وطبعا انا متواجده على طول فيها ان شاء الله مع الشغل الثاني حقي. هوريكم ان شاء الله. هو ان شاء الله يوم السبت هسلمها، وطبعا انا متواجده على طول فيها ان شاء الله مع الشغل الثاني حقي. متواجده كديكور، بس كديكوريشن انا متواجده هنا. هنبدأ ان شاء الله بهذا الشيء، المرايات. انا حبيت اغير يعني ستايل المرايات، اخذت مدور بس بهذا الشكل. هذا كله البيضاوي. هبدأ الرشها ذهبية ان شاء الله. لا توديها بعيد يا هذه، لاني خلاص هذه هتنزل بكره عندكم حفلة، صح؟ اي لا توديها بعيد. هنا حطها بغرفة حق مشرفة. وهذا المدخل الجديد. هنوريكم ان شاء الله كيف هيكون الشغل. انا هبدأ بحاجات بسيطة دحين اسويها. هاتلي في بوية انا جايبها في السيارة. طبعا اللي نازل دحين في السوق كله، او الموضة اللي طالعة، الاجواء الشتوية. هذا فرو على شكل سنابل، فرو بسنابل. هذا هيتركب في كوشة وفي ديكور القاعة كامل. انا هوريكم ان شاء الله فازة منه دحين كيف شكلها. وهذا سنابل نازلة جديد كمان. هذا اللي طالع جديد في السوق، طبعا مع الورد اللي ما اصلا ما بينلغي الموضة حقته. وهذه الاكواس ايش هنلبسها دحين، وشوفوا هذا ايش هنسوي. انا عشان بصور ما معي الاستان، معليش هصور بيدي وافكك واوريكم. هذا لانه انا محتاجه الاعواد هذه، هو مره طويل. انا هقصه، هاخد الاعواد اوريكم ايش هسوي. زي كده هنلفه. بس احنا في انتظار السلك يجي او شطرتين او شيء. هنقفل. لا انت هتلفها كده.
عليها مو قطعة واحدة، ما ينفع يعني، لازم تلفها. عشان الفكه جسيم. لا لفها، أنا ما هفكه. الحين أنا قصيتها، كانت مرة طويلة قصيتها. إيش هسوي في الأعواد حقها؟ لأن الفازة عندي من جوا فاضية. إيش هسوي؟ هاخد كده نفس الطريقة وأسوي كده. هذا هو، هيكون شكل الفازة. هذا الديكور في الأجواء الشتوية مرة روعة. نفس الطريقة هذه، شايفين كيف الشكل طلع؟ ولو حطينا على المراية هذه الأبيض مع الأبيض من شكله روعة. شوفوا هذا أنا خلاص رشيت شوفوا كيف ما شاء الله الفخامة. بس هذا إن شاء الله بالتنر، هذا كده يتمسح بقطنة وبالتنر. هذا الفازة أنا سويتها، شوفوا شكلها كيف. بالله قولوا لي رأيكم، لو عجبتكم قولوا لي رأيكم، ما عجبتكم قولوا لي مي حلو. شوفوا هذا كمان، هذا عشان الأجواء الشتوية، هذا كله طالع هذا الريش ده. شايفين كيف إني قصيت الأعواد زي كده حطيتها. هي العود حقها مرة طويل، سويتها مع الفازة الذهبية. اللون مرة حلو أصلا. شايفين حطيت لها، كسرت اللون بالتركواز. هذا عود واحد تركواز، لأن الكوشة هركبها بنفس الألوان، وفيها هذا الشيء اللي زي الريش، هذا هيكون في نفس الكوشة. استنوني يوم إن شاء الله السبت، هجهز القاعة كامل يوم السبت، أصورها وأوريكم إياها بإذن الرحمن. شايفين كيف؟ هذا الكواز الثاني. ونكتفي بهذا القدر، ويوم السبت إن شاء الله تشوفوا الشكل النهائي حق القاعة. وهذا الجزء الثاني، ركبنا الورد. بكرة تشوفوا إن شاء الله الكوشة كاملة. شوفوا كيف، شوفوا البهدلة. أنا آسفة على المنظر هذا، آسفة على الشكل هذا، بس إن شاء الله بكرة تشوفوا الترتيب كله. بس إحنا لما بنركب بنخرج كل حاجة، بنتعب صراحة. شوفوا كيف. هذا الورد إن شاء الله الجمعة تشوفوا الحفلة كاملة، تشوفوا الديكور كامل حق طبعا هذا اللي في الوسط هنشيله عشان هفرش ممر كده كامل من هنا لما هناك ذهبي. يلا شوي أنا رايحة البيت ونختم في البيت إن شاء الله. وأخيرا أنا في البيت، أخيرا أنا في البيت. دوبي داخلة، إيش بسوي؟ بس أخد شاور وأشرب شي دافي وخلاص. إنه أنا طول اليوم برا،
وتصبحون على خير. باي.